فضحنا خلاص. لازم نشوف حكيم يغير ضحكته عماد. هلا هو بحب يضحك بس ضحكته غريبة شوي صراحة يعني. بس شوفوه قاعد يسجل مواقف ويضحك. اسمع اسمع عملنا ضحكة. نازل بالاكل وعماد قاعد عم بيضحكنا. ولو تشوفوا هي كيف بلشت، طارق قاعد عم يضحك على حسام على نكتة كتير بايخة قالوها اثنيناتهم. عماد قاعد عم يضحك وعلقت الضحكة تبع الضحكة بس خرية بس خرية، وضحكوا انا وديانا قاعدين عم ضحك عليهم ضحك عليهم. بس اللي بلشها حسام. هلا بالحبيب. هلا هلا والله. هلا بالعيد.